السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ شلونكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بأتم الصحة والعافية. بداية خلينا نكسب الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين وعليه أتم الصلوات والتسليم. اذكروا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الفيديو اليوم فيديو سكوادات، إن شاء الله ينال على إعجابكم ولا تخافوش. أني بحاول إني على قد ما أقدر أنشر الفيديوهات اللي انتوا بتحبوها، بس برضه بتمنى منكم بالتعليقات تكتبوا لي شو اللي انتوا بدكم إياه عشان أعمل لكم إياه. بدكم تحدي كلات عالي، بدكم تحدي أفوز game وأني بس ببندج، بدكم تحدي أفوز game وأني بس بشرب على بيبسي. أعطوني تحدي وتوكلوا على الله زي ما متوكل على الله، وراح أعمله بإذن الله. لو بده يقعد معي أسبوع، أسبوع أو 3 أيام تصوير، بس ما عليك راح أعمله بإذن الله، راح أعمله. الشغلة الثانية بالنسبة لأصعب conqueror، أنا غيرت ال server، كنت بلعب شرق أوسط رجعت ألعب أوروبا. ليش؟ يا إخوان لعبت الشرق الأوسط قسما بالله قهروني قهر، كمية الكمبرة، كمية الهكرات، أنا نفسيتي تعبت من وراهم. فعشان هيك رجعت ألعب أوروبا. إذا بتحبوا راح أنشر لكم هذا التحدي وأنا بلعب أوروبا. بتمنى تكتبوا لي بالتعليقات زي ما قلت لكم شو اللي بدكم إياه، وصدقوني أنا برد عليكم بالتعليقات، وأنا راح آخذ بآرائكم وراح أنفذ تحدياتكم. بس بتمنى منكم إنكم تكتبوا، اكتبوا عشان تشوفوا، واستمتعوا بالمشاهدة. Thank you. Awesome. Victory belongs to us. Help! Awesome. ساعدني ساعد من ليش واحد يعني 1 مليون. Help! Watch out! Awesome. Awesome. Help! Help! Victory belongs to us. يلا كنت كفر انا على فكرة. يسعد دينك. Thank you. Thank you. عيني عندك. وش دمك. Thank you. سيارة. Thank you. من الكندر فقعت يدي ما رضيش يموت. عزيزي المشاهد، ركز بهاي الحركة كثير منيح. هاي الحركة إذا كان خصمك لعيب من جماعة ال top، من لعيبة البطولات، عادي اعمل هاي الحركة وصدقني راح تشيله. بترمي سموك بتطلع من أقصى الشمال. ليش؟ لأنه خلص مستحيل يتوقعها. السموك هدفها تغطية العين، فهذا الاشي بيفاجئه. من عندي. انا وقعته. هاي. Help! Watch out! وقع قلبي. أنا ورا، رجعت لورا. خلاص وقع.